شوربة الفطر، بما أنه رمضان على الأبواب ومن أهم الوجبات هي أنواع الشوربات. عندي هذا النوع من الفطر بعد ما غسلته وقشرته وفرمته بهالطريقة أو بهالشكل. بعد ما خلصت الفرم من كمية الفطر الموجودة، حطيت 3 معالق زيت بالطنجرة، وفيكم تستخدموا أي شيء انتم متعودين عليه بالطبخ. أنا هون فرمت بصلة صغيرة وحطيتها، هاي اختياري، ممكن تلغوا البصل إذا بتحبوا. دقايق بعد ما شوحت البصلة هلا رح ضيف الفطر. طبعا كمان دقايق رح شوح الفطر مع البصل، دقايق ليدبل معي الفطر. بعدها رح ابدأ اضيف شوية ملح، بعدها ضفت عليه معلقة طحين، شوحت الطحين كمان شوي. بعدها ضفت كاسة حليب وكاستين من كريمة الطبخ، ضفت عليها معلقة بودرة الخضار من ماجي، بس هي غير شركة، في ناس تستبدلها مع مرق الدجاج أو حتى صدور الدجاج. وهون رح خليها دقايق لتغلي وتتسبك وتصير بالشكل اللي شايفينه. وأكيد الشوربة هيك صارت جاهزة للأكل، وصحة وألف هنا.